عليكم السلام محبتي، أهلا وسهلا بكم في برنامجكم لحظات قرآنية، وهذه الحلقة رقم 942. ونحن في كتاب المحمديون بين إهلاك قائم وإهلاك قادم، وفي محور الإهلاك الجزئي أو التعذيب. وبنأخذ طبعا من المنتظم أخبار ذلك الإهلاك، ونحن الآن في عام 333 هجري. يقول: فمن الحوادث فيها أن توزون التركي كان رئيس الجيش وأمير الأمراء، وتقلد الشرطة في بغداد، وكانت بينه وبين المتقي وحشة، يعني زعلانين مع بعض. فخرج المتقي إلى ناحية الموصل، ودخل توزون من واسط إلى بغداد، فأخذ أموال أهل بغداد، وأخذ من دعلج 100,000 درهم. يعني هنا دلوقتي كما نقول يعني يلبسكم شيعا ويذيق بعضكم بأس بعض. الخليفة زعل مع توزون التركي، اللي هو الجماعة الأتراك كانوا هم اللي ماسكين القوة العسكرية وكانوا اللي بيتحكموا في الخلفاء. الخليفة زعل منه، فالأستاذ بقى توزون جه من واسط واحتل بغداد، والمتقي طفش، والشيخ توزون أخذ أموال أهل بغداد، وأخذ من واحد اسمه دعلج من الأثرياء أو من القواد التانيين 100,000 درهم. المتقي لما طفش راح عند بني حمدان. بني حمدان اللي هم قبيلة عربية كانت عملت لها دولة في حلب، وكانت تباشر المعارك مع البيزنطيين، وهم كان فيهم بعض التشيع إلى آخره. ومنهم طبعا سيف الدولة الحمداني الذي مدحه المتنبي، منهم أبو فراس الحمداني: أراك عصي الدمع عصي الدمع، أراك يمجرجرني وراك. ده الكلام بتاعي. وبعدين المتقي لما راح عند بني حمدان استدعاهم لحرب توزون، عايز يستعين عليهم بحرب توزون. فتحاربوا، وتوزون غلب الجماعة بتوع بني حمدان. ثم المتقي في الآخر بقى قعد يتحايل ويرجو الأستاذ توزون إنه يرجع بغداد، وذاك يعني الأستاذ توزون لم يقبل، وأقام المتقي في الرق. وبعدين بنو حمدان زهقوا من الخليفة المتقي، فالمتقي بقى يعني بعث لتوزون يطلب الصلح. يعني توزون قال له ماشي اوكي، وقعد يحلف المتقي ايمانا مؤكده. شوف بقى الخليفه بقى تحت في الارض. وبعدين راح جاي بعد كده خلاص حدث الصلح، و جاب الخليفه وحطه في خيمه، والجماعة اللي موجودين مع الخليفة حصرهم في مضربه وقبض عليهم. وبعدين راح جاي باعت لواحد اسمه عبد الله بن المكتفي، فراح هو عامله خليفة ولقبه المستكفي بالله. وأمر المتقي بقى بعد لما عزلوا أن يبايع لعبد الله المكتفي اللي هو أصبح اسمه المستكفي بالله، وأن يشهد على نفسه بالخلع. كان يوم السبت 10 ل10 بقينا من صفر في هذه السنة، يعني يوم 20 صفر. وبعدين راح جاي بقى أمر توزون بنفي المتقي الخليفة السابق إلى الجزيرة بين يدي السندية عن نهر عيسى، فسمل في يوم خلعه. انت عارف سمل يعني ايه؟ السمل ده يعني عقوبة كان بيعملها الجماعة القواد الأتراك مع الخلفاء العباسيين لما يحبوا يشيلوا واحد، مش يشيلوه كده يعني ايزي، لا، ده يجيبوه ويجيبوا حديد محمى ملتهب من نار ويحطوها على عينيه فتسيل عيناه ويعمى. فيقول لك سمل، يعني فسمل في يوم خلعه، يوم خلعوه سملوه. وكانت فترة خلافته 3 سنين و11 شهر، ولما يحل الحول على توزون بعد كده توزون راح في 60 ده. دي بقى المستكفي اللي هو عبد الله بن علي المكتفي ابن المعتضد.
طبعا المستكفي طبعا لازم يشعر بالجميل لسيده الأمير توزون، فخلع عليه وجلس توزون. وبعدين لم يحج أحد في هذه السنة عشان خاطر الخوف من الأعراب. سنة 334 المستكفي اللي هو اللي هو الصبي بتاع توزون راح مسمي نفسه أسامي كبيرة قوي. لقب المستكفي نفسه إمام الحق، كتب ذلك على الدنانير، وكان يخطب له بلقبين. هنا بقى الفترة دي كان الجماعة الأتراك أو القواد الأتراك كانوا هم المسيطرين على الخلافة، وكانوا بهايم، يعني شوية جنود ضخام والقواد بتوعهم ضخام وبتاع. طبعا أول واحد كان جاب استعان اشترى الأتراك من أواسط آسيا وصيرهم في جنده كان المعتصم، وبعدين توسع في هذا بعد ذلك المتوكل. بل المتوكل راح جاي ويعني شطب العرب والفرس من الجندية وخلى الكل أتراك. وبعدين بقى الأتراك بقى يتحكموا، هم قتلوا طبعا المتوكل وقتلوا المنتصر، وقعد بقى عندهم حاجة حلوة قوي ان هم يغضبوا من واحد يروحوا عاملينه ويشيلوه. وبعدين في الآخر بقى لما وصلنا بقى لسنة 300 وكذا، يعني بعد 100 سنة من المتوكل، ضعف الجماعة الأتراك بس موجودين، لكن جت قوة جديدة بقى اللي هم بيسموها الديالمة أو بنو بويه، جم من أعالي فارس، وابتدوا بقى يزحفوا غربا نحو العراق عينهم على بغداد. فالخبر هنا في صفحة بيقول لك ورد الخبر بأن معز الدولة أحمد بن بويه قد نزل بباجسري فاضطرب الناس واستتر المستكفي. المستكفي راح داخل في إيه؟ دخل تحت السرير. وعبر الأتراك والأجانب من الغرب وصاروا إلى موصل وبقى دنا من بغداد، يعني دنا محتلوا بغداد. وبعدين بقى المستكفي بعت بقى هدايا إلى الأستاذ ابن بويه، وتقابل ابن بويه مع المستكفي، ويعني أخذ عليه البيعة للمستكفي وحلف ليه إلى آخره. وأصبح دلوقتي المستكفي أمير الأمراء، وكان أول واحد من ملوك بني بويه. أخوه الأكبر اسمه عماد الدولة، أخوه الأوسط اسمه أبو علي ركن الدولة، وتضرب ألقابهم على الدنانير. وهم طبعا احتلوا أو سيطروا على المنطقة من شرق العراق ووصلوا إلى بغداد. بعد كده في 27 جمادة ب3 بقينا من جماد الآخرة، يعني 27 جماد الآخرة، انحدر معز الدولة دار الخلافة فسلم على الخليفة وقبل الأرض وقبل يد المستكفي وطرح له كرسي فجلس ثم. شوف خلي بالك من الفيلم ده بقى، يعني هو بص ايد الخليفة وكل حاجة، ده شغل أونطة يعني، لكن في نفس الوقت هو المتحكم في الخليفة. فشوف اللي حصل يا أستاذ زهدي. شوف يا أستاذ زهدي بيقول لك إيه: انحدر معز الدولة دار الخلافة فسلم على الخليفة وقبل الأرض، بس الأرض، وقبل يد المستكفي وطرح له كرسي فجلس. ثم تقدم رجلان من الديلم اللي هم أتباع معز الدولة البويهي، فمد أيديهما إلى المستكفي وطالبا بالرزق. فلما مد أيديهما ظن أنهما يريدان تقبيل يده فناولهما يده فجذباه فنكساه من السرير ووضع عمامته في عنقه وجراه. ده فيلم لفريد. ونادى معز الدولة اضطرب الناس دخل دائما إلى دور الحريم، وحمل المستكفي بقى مقبوض عليه بقى، خانقينه وحاطينه بقى في مزرية. ده كان بيقبل الأرض بين يديه من 5 دقايق. وحمل المستكفي رجل إلى دار معز الدولة فاعتقل بها وخلع من الخلافة ونهبت الدار حتى لم يبقى بها شيء، يعني نهبوا دار الأستاذ المستكفي. وبعدين كالعادة بقى وسمل المستكفي، راحوا جايبين حتة الحديدة حمي يا جدع، حط على عينيه يا جدع، بعد ما كان نظره 6/6 أصبح ما فيش 6/600. وسمل المستكفي وكانت مدة خلافته 1 و4 أشهر ويومين.
وبين أحضروا بقى ولد جديد، عيل جديد اسمه الفضل بن المقتدر، ولقبوه المطيع بالله، المطيع لله، بيلعبوا بيهم. وطبعا لما عشان خاطر يبايعوا المطيع، جابوا المستكفي، جابوه طبعا هو ماشي مش شايف، واشهد على نفسه بالخلع، بان هو يعني مخلوع من الخلافه، وبايع للولد الجديد اللي هو المطيع. وصودر بقى خواص المستكفي الجماعه اللي معاه، فاخذت منهم الوف كثيره. ده بقى يعني ده سيناريو كان بيحصل دايما يعني. وكذلك جعلنا في كل قرية أكابر مجرميها ليمكروا فيها وما يمكرون إلا بأنفسهم وما يشعرون. وبعدين طبعا نتذكر يعني إن ده السيناريو بيتكرر، وربنا قال أولا يرون أنهم يفتنون في كل عام مرة أو مرتين ثم لا يتوبون ولا هم يذكرون. أهلا وسهلا بكم أحمد ونجكم هذا القرآن في قناة القرآن وموقع القرآن. لا تنسوا المشاركة بشير ولايك، وعليكم السلام.